اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا. ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي،
أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا، ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا، ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا، ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم حاجتي فاعطني سؤلي. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا، ربي تقبل توبتي واهد قلبي. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي، أنت تعلم